tous. Donc في الفيديو هذايا باش نوريكم كيفاش نخدمو دي ليد ولا نعملو ان جو دو لوميير افيك دي ليد وافيك ان ميكرو كونترولور بيكسي زيف 807. دونك وقت اللي جو في مونتري لا ديمونستراسيون. دونك وقت اللي نرسي على البوطون لي ليد يشعلو بالكعبة دونك هكاك نجمو نعملو ان جو دو لوميير. دونك فوالا. دونك نمشو للبروغرام مع البيكسي. دونك في البروغرام شنو لازمنا؟ دونك نعمل لانكلود بيكسي زيف 877.h لانكلود ريكسي زيف .h ولانكلود مات .h باش نستعملو فونكسيون بويسونس تو بعد نشوفوها. دونك لازمتها البيبليوتيك مات .h وعندنا يوز دو لي كلوك الفريكونسي 4 مليون دو هرتز و 4 ميجا. باهي بالنسبة للليليت دونك نورمالمون مش يشعلو كيما هكا. المرة الأولى تشعل الكعبة المربوطة بالار سي زيرو، المرة الثانية الكعبة المربوطة بالار سي ان، ومن بعد الكعبة المربوطة بالار سي تروا، ومن بعد ار سي كات، ار سي سانك، ار سي سيس، ار سي سيت و ار سي سيت. دونك إذا باش نبدو من زيرو ار سي سيت، إذا من ان الار سي ويت. دونك نورمالمون في البيك بورسي يبدا من زيرو حتى للسيت. باهي دونك عندنا ويت ليد على البورسي، ويت ليد على البورسي من الار سي زيرو حتى للار سي سيت. دونك وهذا كل مرة شنو مش يصير؟ معناها كي نشعلو ليد نبعثو لها 5 فولت ولا 1 لوجيك. دونك كي نبعثو هذايا باش نشعلو ليد نيميرو زيرو، دونك الفالير ديسيمال نتاع الايكيفالون نتاع الفالير ديسيمال نتاع الكتيبة هذايا بينير سي 1. كي نبعثو للليد نيميرو 1 دونك اون تروف 2. كيف كي نشعلو الليد الثالث اون تروف 4. كي نشعلو الليد الرابع اون تروف 8 حتىش الليد السابع 628. نحنا مش كل مرة مش نبقو نبعثو انستريكسيون للبروغرام باش يشعل لنا الليد. ايماجيني عندك 100 ولا 200 ليد، دونك ماكش كل مرة باش تبعث انستريكسيون شعل الليد ولا بورسي قال. دونك نجمو نعملوهم في بوكل فور بويسك نعرفو النمبر دو ريبيتيسيون سي 8 ايسي. باهي اما باش نعملو بوكل فور يلزمنا اون فورميلاسيون بورسي شنو مش ياخد اون فوا بور توت. دونك قلنا 1 نجم نكتبها 2 على بوسون زيرو، ال2 ونشوف الزيرو هذايا سا كوريسبوند للاي. ال2 في الكا الثاني نجم نكتبها 2 على بوسونس 1، عندي لهنا 1 ولهنا 1. الكات دونك 2 على بوسونس 2 بور اي ايكال 2. دونك الويت 2 على بوسونس 3، السيز 2 على بوسونس 4. دونك كنلاحظو ديما البورسي نجمو نكتبوها 2 على بوسونس اي. بورسي ايكال 2 على بوسونس اي. دونك مثلا اي ايكال 7، البورسي ياخذ 128 ايكال 2 على بوسونس 7. هذيا الفورميل ماتيماتيك للبور سي. باهي نرجع للبروغرام مانتنون بعد ما عملت لي بيبليوتيك تاعي ولي زانكلود نتاعي. دونك دونك بويسك باش نخدم بوكل فور لي ويت ليد، دونك نديكلاري ان كونتير سي اي ولهنا الفونكسيون برينسيبال مين. عندنا بوطون على الار بي زيرو. دونك الار بي زيرو اونتري، دونك تريس بي ياخذ نعرفو كي دار اونتري ان بين اون اونتري دونك ياخذ في الريجستر تريس 1، و ان بين دو سورتي ياخذ في الريجستر تريس زيرو. دونك نحنا تريس بي مش ياخذ كله انيت. دونك تو لي بين دو بور بي سون اون اونتري، اون بارتيكولي الار بي زيرو اللي هو البوطون مش يكون اونتري. التريس سي بويسك دي ليد في السورتي دونك كله سورتيات 8 سورتي. دونك سي 0 اكس 0 سيتادير 0 اون اكزاديسيمال. دونك البورسي مش يكون كله سورتي. ونينيسياليزو البورسي باش من الاول ما تجيناش حتى ليد تشعل وهو هزارة. باهي دونك هذايا الانيسياليزاسيون نتاعنا والكونفيغوراسيون دي بور دونتري سورتي. من بعد باش نعمل بوكل انفيني باش البروغرام يكون سيكليك ويعاود يرجع ويكزيكيتي على انفيني. دونك شنيا اول حاجه؟ دونك اول حاجه يلزمنا نتستو البوطون بوسوار. اذا هو ابويي نشعلو لي ليد اون فونكسيونمون سو كون ابل شينيار معناها بالكاب.
إذا sinon donc le port C sera égal à 0. Donc donc un test où if RB0 égale à 1, c'est-à-dire si le bouton poussoir est appuyé. donc كيفاش نعرفوه appuyé ولا لا للجماعة اللي ما عندهمش فكرة كبيرة. دونك لهنا 5 فولت كي لوسك جابوي على البوطون باش تتعدى لهنا 5 فولت لهنا. دونك الار بي 0 مش هكا 1 كي يبدا البوطون مش ابويي دونك ب 5 فولت ما عادش باش توصل لهنا دونك باش توصل 0. دونك وقت اللي يبدا البوطون ابويي ار بي 0 باش يكون فيه 1. دونك if ار بي 0 égale à 1 si ار بي 0 égale à 1 c'est-à-dire c'est le bouton est appuyé. دونك باش نمشي ونشعل بالكعبة الليد نتاعي. قلت باش نعمل كونتير pour i égale à 0 i inférieur égale à 7 i plus plus. Donc وكل مرة البور سي égale power de i c'est-à-dire 2 à la puissance i. Donc pour chaque valeur de i je vais allumer la LED i. مثلا i تبدا صفر بور سي مش ياخذ 2 à la puissance 0 مش ياخذ 1 دونك الليد نيميرو 0 هي مش تشعل. وقت اللي الاي توصل 7 البور سي مش ياخذ 2 à la puissance 728 باش نلقوا الليد نيميرو 7 هي اللي تشعل. ويلزمني نعمل تومبوريزاسيون بيناتهم خاطرش كان ما نعملش تومبوريزاسيون l'exécution معناها لو طون دو l'exécution est très rapide دونك ما نفيقوش بالليد تشارت والليد تفت. دونك يلزمهم تومبوريزاسيون معناها الليد مثلا 100 ملي سكوند يسي كل ليد باش تبقى تشعل 100 ملي سكوند. معناها اي ايكال 0 تشعل الاولى بوندون 100 ملي سكوند ونرجعو اي ايكال 1 تشعل البعد بوندون 100 ملي سكوند ونرجعو حتىش للسيت. كان البوطون مازال ابويي دونك ديما يكملو يشعلو كان ماهوش ابويي في المرة الجاي دونك يطفو على روحه. Donc je vais passer de nouveau à la simulation. Je fais compiler. Donc ونمشي للسيميلاسيون. دونك كيما تشوفوا دونك إذا البوطون ماهوش ابويي دونك ما ثم حتى شيء. لوسك جابوي على البوطون هكا لي ليد يشعلوا بالكعبة. نجم نبدل تومبوريزاسيون 50 ملي سكوند والى 200 ملي سكوند ولا كيف ما نحب انا نبدل ونجرب واللي هي باهية دونك تساعدني نخدم بها. ميرسي ا توس. ما تنسوش باش تعملوا ابونمون في الشين نتاعي باش يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة.